سلام، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد و recette جديده. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يلقاكم كامل مهنيين. Alors الوصفة تاع اليوم ان شاء الله ولا la recette تاع اليوم راح تكون لمحبي noix de coco. راح نحضروا كيكة ولا un gâteau بال noix de coco. واش نقول لكم، بزاف بزاف بنين. C'est un gâteau اللي يشبه شوية البسبوسه، لكن راح يكون ابن واخف من البسبوسه. راح يجي مشرب معسل وسهل التحضير. Donc نقول لكم تبعوا معايا la vidéo حتى la fin باش تشوفوا كامل les astuces تاعو bien sûr وتسيوه وتنجحوا فيه. وما تنساونيش ب un petit j'aime و un petit commentaire. ويلا بسم الله نروحوا المقادير وطريقه التحضير. Alors واش نسحقوا le gâteau تاعنا؟ Donc نبدا كمرحلة اولى بال sirop. Donc نحتاج كاس تاع السكر مع كاس تاع الماء و une tranche تاع citron. هذا بالنسبة للشربات. Donc ناخذ une casserole، ندير الكاس تاعي تاع السكر ونزيد الكاس تاع الماء و la tranche تاع ال citron، وندير la casserole تاعي فوق النار متوسطه. كي يبدا يغلي نحسب على الشربه تاعي 5 دقائق ونطفي عليه ونخليه de côté يبرد bien sûr، le temps اللي حنا نحضروا الكيكه ديالنا. Donc هادو هما المكونات اللي نسحقهم pour le gâteau ديالنا. نسحق زوج حبيبات تاع البيض، نص كاس تاع السكر، نص كاس تاع الزيت، كاس تاع la farine، كاس تاع الحليب، كاس تاع noix de coco، ونسحق تاني مبشور الليمون ولا zeste de citron، la vanille، un sachet تاع la levure chimique و une pincée de sel، يعني رشه تاع الملح. كملاحظه انه هذاك الكاس اللي بديت نقيس به ولا كيلت به الشربات هو نفس الكاس اللي نكيل به الكيكه ديالنا. Donc ناخذ un récipient، ناخذ un fouet manuel، يعني ضراب يدوي، ونخلط المكونات تاعي كيما نحضروا الكيكات العاديه. Donc ناخذ البيض، السكر، نحركهم bien، من بعد نزيد الزيت والحليب، من بعد في الاخير نزيد la farine، la vanille، la pincée de sel و la levure chimique. نخلط toujours bien ونزيد عليها la noix de coco. في الاخير كامل نزيد zeste de citron. هذا هو القوام اللي لازم يكون عليه l'appareil تاعنا. Donc l'appareil تاعنا تكون خفيفة على le cake والمسكوتشو. Donc ناخذ un moule، انا خديت هاد le moule rond، دهنته بشوية تاع الزبده. نتوما خذوا ال moule اللي يساعدكم، rond ولا carré ولا مستطيل و bien sûr ولا اللي عندكم في المنزل. Donc نفرغ عليه l'appareil تاعي. هنا ال four يكون شعلته من قبل على 180 درجه. Donc خليت ال four تاعي يسخن، من بعد ندخل الكيكه تاعي مده 20 دقيقة وتكون جاهزة معنا. وهي سخونة نجبدها من ال four نسقيها بالشربات كيما راكم تشوفوا. الشربات bien sûr تكون باردة والكيكه سخونة. Donc نسقيها بكامل الكمية اللي عطيتها لكم، لانه هذيك الكمية تكفي le gâteau ديالنا. Donc نسقيها كامل ونخليها de côté تبرد. هاد الكيكه من الافضل انكم تتناولوها باردة، لكن اللي كانت مزروبه bien sûr تقدر تخليها دافيه وتتناولوها. Donc راح تجي بزاف بزاف بنينه، وحنا نخلوها تبرد و bien sûr نشوفوها في شكلها النهائي. Donc voilà le gâteau تاعنا في شكله النهائي، خرج ما شاء الله بزاف بزاف بنين خفيف، صدقوني من ابن واسهل الكيكات. Donc انا خليتها بردت complètement، من بعد كانت عندي شوية تاع la gelée سخنتها في ال micro-ondes، دهنت بها la surface تاع le gâteau باش تعطي له لمعة. En même temps درت عليه شوية تاع ال pistache من الفوق، هذا كلمسه اختيارية، نتوما ولا ما عندكمش pistache ديروا شوية تاع noix de coco. Donc هاد الكاطو تقدروا تقدموه مع القهوة كيما تقدروا تقدموه مع الشاي، راح يكون top لمحبي الشاي. Donc انا كيما راكم تشوفوا قدمته مع الشاي. هادو gâteau à essayer، انا نقول لكم gardez la recette تاعو ما راحش تندموا، اكيد تسحقوها خاصة في رمضان ان شاء الله. Donc دوك تشوفوا معايا كي قسمت le gâteau جا vraiment خفيف بنين ومشرب حتى القلب. دوك تشوفوا معايا كي نقسم معاكم ما شاء الله. انا بالنسبة ليا هاد la recette احسن من البسبوسه لانه خفيفة على البسبوسه. Donc voilà، ما شاء الله، شوفوا le gâteau تاعنا وراكم تشوفوا كيفاش مشرب، vraiment top. انا نتمنى من كل قلبي انكم تسيوه وتحضروه bien sûr، وتبعتوا لي تطبيقاتكم على صفحتي في الانستغرام ولا مجموعتي في الفيسبوك. الاسم تاع الانستغرام ديالي ولا الفيسبوك هو نفس اسم القناه. انا نقول لكم ما تراطيوش les vidéos، راني محضرت لكم بزاف les recettes ان شاء الله رمضان. واكيد اكيد نقول لكم تهلاو بزاف بزاف في روحكم، ونتلاقاو في فيديوهات اخرى ووصفات اخرى. مع السلامة حبيباتي.